السلام عليكم الطفيلات، شحالكم؟ ياك لاباس؟ بخير؟ شطاري عندكم؟ كلشي بخير؟ جديد في ملاح في persil جابوني، فيه جميع الطرحات وعدة ألوان مختلفة وبزواقات مختلفة، وأول مرة في السوق، جديد اليوم، وكل شكل فيه 5 pièces. بالنسبة للطفيلات اللي يبغوا الجملة، راهو الجملة تنباع ب5 ال pièces، وبالنسبة اللي يبغيو سقاطة راهي ممكن من بياسة وحدة ولا 2 مثلا تشري منها، وراهم بثمن مناسب ومتوفرين بال commande. ال commande ما هو بعيد، ما هو شي بعيد، وشي حاجة اللي هي موثوق فيها، وألوان ما شاء الله راهي كاملة ألوان راقية، فيها ألوان اللي هي فاتحة وفيها ألوان اللي داكنة شوي، يا غير أغلبية الألوان راهم فاتحين، يعني ألوان اللي هي فاتحة وصيفية في نفس الوقت. بالنسبة اللي بغات تسول عن شي، ولا اللي بغات تستفسر عن الطريقة ديال الشراء، ولا الطريقة ديال بحالاش غتوصل بال commande ديالها، راني كنطرح واتساب صندوق الوصف، ولا تخلي لي التعليق ونخلي ليها واتساب في التعليق. منين طلع عندي الواتساب راني نشرح ليها الطريقة باش غادي تشري والطريقة باش غتوصل بال commande ديالها. وشكرا لكم على التفاعل، شكرا على المشاهدة، وشكرا على المشاركة في القناة، وبالتوفيق لنا ولكم وللجميع. وراه كنديرو التوصيل لجميع المدن، والتوصيل راه كاين حتى الخارج. بالنسبة للطفيلات اللي كاينين في دول الخارج، ممكن اللي بغات شي حاجة ولا اللي عجباتها شي منتوج من عندنا ممكن توصل به، ممكن تشري وتتوصل بال commande ديالها على احسن ما يرام. ونتمنى منتوجاتنا ينالوا الاعجاب ديالكم، يسوى من الملاح يسوى من المنتوجات كاملين اللي كنشر في القناة ديالي. الطفلات اللي بغاو يشوفوا المنتوجات اللي متوفرين عندنا ولا اللي متوفرين القائمات، راه كاينين فيه الانواع ديال اللي بغات تشوف المنتوجات اللي هما متوفرين قادم ان شاء الله. شكرا لكم.